الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين، ورضي الله تعالى عن الآل والأصحاب أجمعين، ثم أما بعد. معشر المسلمين، وقفات مع آيات في باب حاكمية الله عز وجل. قال الله تعالى: أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. هذه الآية أخبرنا الله عز وجل أن الذين يبتغون حكم الجاهلية ويريدون حكم الجاهلية ويسعون لتنصيب حكم الجاهلية ويمكنون لحكم الجاهلية ويطبقون أحكام الجاهلية، هؤلاء يعدلون بحكم رب العالمين. أفحكم الجاهلية يبغون، أتريدون حكم الجاهلية حكم النار؟ أتريدون حكم الجاهلية حكم الجحيم؟ تتركون حكم التوحيد حكم الشريعة؟ أفحكم الجاهلية يبغون؟ ألا تريدون أن تعيشوا في عدل وفي خير وفي رحمة، وتعيشون في سكينة وطمأنين، ويكون الدين كله لله، وتكون شريعة الله هي السائدة، وتكون كلمة الله هي العليا؟ أفحكم الجاهلية يبغون؟ ماذا تريدون؟ تقليد الفرنجة، ترك حكم الله، اتباع حكم الأبالسة والشياطين والدجالين والعرافين والكهان والمقننين الفرنجة من اليهود والمشركين والسيخ وغيرهم مما يسمون حكماء. تتركون حكم الله لهؤلاء. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما. هل وجدتم الخير في غير شريعة الله؟ هل وجدتم النور والهداية في غير حكم الله؟ تتبعون حكم المخلوق الضعيف الذي ينسى والذي ليس كاملا، وتتركون حكم الله الذي له صفات الكمال والجلال والجمال، وهو منزه من كل عيب ونقص، لا ينسى لا يغفل لا ينام. تتركون حكم العدل حكم القصاص، تتركون حكم النعيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا، تركوا الإسلام وأقبلوا على شرائع الشيطان. قال تعالى: ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. إن كنتم موقنين، إن كنتم أهل يقين، اليقين هو الإيمان كله. إن كنتم أهل إيمان لا يمكن أن تبدلوا شريعة الله بقوانين الفرنجة وبحكم البشر. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. حكم الله شامل كامل عام تام، أحاط بجميع المسائل، صالح لكل زمان ومكان، فيه العدل فيه الرحمة فيه المنفعة فيه الإصلاح، من حيث علمنا أو لم نعلم. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. أسأل الله تعالى أن يجعلنا ممن يقبلون بحاكمية الله سمعا وطاعة لرب العالمين، وأن نذود عنها وندافع عنها، ولا نكون من الذين بدلوا وغيروا ولم يرعوا أحكام الله حق رعايتها. وصلى الله وسلم وبارك على النبي عليه الصلاة والسلام.